قديش صرت عامل بحياتي كبسة، بحس إنه هي الكبسة البسيطة والسهلة هي أطيب كبسة أنا عاملها، أطيب كبسة بالعالم. يلا نعملها سوا. وكمان بدنا نقطع 3 حبات بندورة و3 قرون فليفلة خضراء. غاز حامي، بدنا ننزل بزيت الزيتون، ننزل فوق بملعقة كبيرة من دبس البندورة مع مجموعة من البهارات رح اكتب لكم اياها كلها بالتعليقات. لما بتبلش تشموا ريحة البهارات بلشت تطلع، بتنزلوا فوقها بالبندورة، البندورة بالفلفل الخضراء. بهالاثناء رح انزل فوقهم بالفروج، وهلا بدي انزل فوقهم باللتر من المي السخنة. هلا بدنا نخليهم يغلوا 45 دقيقة. هلا بننزل فوقهم بالرز مغسول ومنقوع لمدة نص ساعة، وبنغطيه على